كمنجة أوروبية، فيها في بداخلها label على انه قديم، يعني طبعا copy عن كمنجة قديمة، مكتوب عليها انه المانية made in Germany. ما بعتقد انه في شيء اسمه made in Germany يعني او Germany، لكن كمنجة فعلا نظيفة جدا وجميلة وخشبها رائع. وهلا رح نسمع صوتها. كمنجة أوروبية قديمة، واضح القدم فيها. وحالتها جيدة تماما. هلا رح نشوف صوتها وال fingerboard. fingerboard ناعم جدا طري، وصوتها هلا رح نسمعه مع بعض.